مساء الخير أحبائي. طبعا أكل صحي وريجيم، طبعا التونة، طبعا التونة كبيت المي مالته، خليت زيت الزيتون، قليل من ال everything bagel، هذول اللي بي sesame و poppy seed، هالاشياء بالعلبة اشتريها على طول. وهنا اكو معكروني، قليل من المعكروني، طبعا خليت سماق فوقاته وزيت الزيتون. هنا قليل من الخضروات، سويت من الكيل مع rapini، طبعا بصل قلي بالزيت الزيتون مع ثوم، وخليته فوقاته، وخليت فوقاته همينة قليل من فلفل اسود والسماق. هنا اللهان الاحمر، البكتيريا النافعة اللي سويته. وهنا عندي سلطة الشوندر مع جزر مع الخيار، وخليت هذول ال everything bagel للكل، و garlic powder خليته هنا وفلفل اسود. هذا يكون اكلي، اكل الصحي وللريجيم.